شوفوا هنا اللقطه، الفحلي مر دخل بالكرة ديالو داخل منطقة الجزاء، اعتقد بانه ضربه جزاء واضح، يعني لم يعلن عن ضربه جزاء. لاحظوا العرقله، لاحظوا الضرب ديال الرجل، لم يعلن عن ضربه جزاء. لاحظوا العرقله، لاحظوا الضرب ديال الرجل. شوفوا هنا اللقطه، الفحلي مر دخل بالكرة ديالو داخل منطقة الجزاء، اعتقد بانه ضربه جزاء واضح. شوفوا هنا اللقطه، الفحلي مر دخل بالكرة ديالو داخل منطقة الجزاء، اعتقد بانه ضربه جزاء واضح، يعني حكم المواجهة لم يعلن عن ضربه جزاء. لاحظ ضرب ديال الرجل اليسرى. على العموم كره مستمرة من جديد من جانب فريق النظرية ديال بركان الهجومي الان من جانب المساوي. المساوي ماذا يفعل؟ يحافظ على الكره ديالو ويختار. شوفوا هنا اللقطه، الفحلي مر دخل بالكرة ديالو داخل منطقة الجزاء، اعتقد بانه ضربه جزاء واضح، يعني لم يعلن عن ضربه جزاء. لاحظوا العرقله، لاحظوا الضرب ديال الرجل، لم يعلن عن ضربه جزاء. لاحظوا العرقله، لاحظوا الضرب ديال الرجل. شوفوا هنا اللقطه، الفحلي مر دخل بالكرة ديالو داخل منطقة الجزاء، اعتقد بانه ضربه جزاء واضح. شوفوا هنا اللقطه، الفحلي مر دخل بالكرة ديالو داخل منطقة الجزاء، اعتقد بانه ضربه جزاء واضح، يعني حكم المواجهة لم يعلن عن ضربه جزاء. لاحظ ضرب ديال الرجل اليسرى. على العموم كره مستمرة من جديد من جانب فريق النظرية ديال بركان الهجومي الان من جانب المساوي. المساوي ماذا يفعل؟ يحافظ على الكره ديالو ويختار.